خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله. غادي نتكلم اليوم على التدريب الدائري ولا سيركوي ترينينغ، المفهوم ديالو والقواعد والاساليب ديال التدريب الدائري، وايضا مبدا ديال باش كنحددوا الجرعه وكيفاش كنشكلوا الوحدات ديال التدريب الدائري. فالتدريب الدائري او لا سيركوي ترينينغ هو تدريب منهجي منظم لمجموعه ديال العضلات، واحد الطرق اللي تم تطويرها من طرف العالمين مورغان واديمسون من جامعه ليز بانجلترا سنه 1957، وكيهدف الى رفع المستوى العام للرياضي وايضا الى تقويه العضلات ورفع مستوى ديال الجهاز الدوري التنفسي الى المستوى المطلوب. فمن اهم ما كتميز به هذه الطريقه اي التدريب الدائري هي البساطه ديال التمرينات المختاره. فكنختاروا التمارين يعني كتكون بسيطة ولكن كتؤدي إلى تأثير إيجابي على كل مكونات ديال اللياقة البدنية، وكيمكن أنك تكرر هذا التمارين لعدة مرات، وكتهدف إلى البناء العام وتنمية القدرات وتطوير القوة العضلية وأيضا التحمل في نفس الوقت. فهو تمرين يعني كيكون محكم، فالتمرين اللي كديرو كيكون محكم يعني بشكل دائري وكيخدموا فيه جميع المكونات ديال اللياقه البدنيه. ومفهوم ديال التدريب الدائري كما قلت هي طريقه ديال التنظيم تتشكل باستخدام اي طريقه من طرق ديال التدريب الدائري، والاساسيه ديالو هو الفرديه، كتعتمد على الفرد، يعني انه كل شخص كيأدي هذا التمرين يعني بشكل فردي، وكنراعيو فيه مبدا ديال زياده ديال الحمل اللي كنقصدوا به يعني التحمل ديال المتدرب، وكيؤدي الى تطوير صفه او البدنيه او مجموعه من الصفات. يعني ملي كنبغيو نشكلوا تدريب الدائري خاصنا نختاروا التمرينات ديال التدريب الدائري اللي تكون عندها تأثيرات إيجابية على القوة وعلى التحمل، وأيضا كنراعي فيه الجهد الدوري التنفسي. وهذه المصطلحات سبق لي وشرحتهم في فيديوهات اللي كانوا سابقين، اللي بغى يطلع عليهم ورجع للفيديوهات اللي كانوا الاولين فشرحت فيها شنو هي اللياقه القلبيه التنفسيه وشنو هي القوه العضليه، فهذاك فسرته في الفيديوهات اللي كانوا قدام. والتدريب الدائري ما كيتعتبرش طريقه يعني ولا هذا اسلوب ديال التدريب، وكتراعي فيه الشده والحجم والفترات الراحه بين كل تمرين ولا بين دائره واخرى. والتدريب الدائري هي كما قلت هي طريقه تنظيميه لاداء التمرينات بادوات ولا بدون ادوات، يعني انك ممكن انك دير تمرين دائري بدون استعمال الادوات، وكتأدي يعني الهدف المطلوب هو تنميه احد الصفات ولا القدرات ديال اللياقه البدنيه. فالقواعد والاساليب ديال التدريب الدائري، أهم مبدأ هو زيادة الحمل، وهو إما كنعتمدوا على نقصوا إنقاص الوزن ولا زمن الأداء مع تثبيت الحجم ديالو ولا الشدة ديالو، ولا نزيدوا في الحجم ولا الشدة ولا بجوجهم الاثنين معا. وكيتبان لكم من خلال التمارين اللي كنقدم لكم الحين شكل من الاشكال، لان يعني هناك اشكال متعدده لتكوين التمرين الدائري، او لا نقتصروا على فتره الراحه ما بين التمرينات حسب الاهداف المتوخاه من هذا التمرين الدائري. فيمكننا نشكل التمرين الدائري عن طريق المحطه الاولى والمحطه الثانيه والمحطه الثالثه والمحطه الرابعه الى غير ذلك. فالتمرين الاول مثلا نراعي فيه تمرين ديال الرجلين، والتمرين الثاني ديال الذراعين، والتمرين الثالث ديال البطن، والتمرين الاخر ديال الظهر. وفي هذه الحاله كيرتكز الاداء على اي محطه كترتكز على مجموعه ديال العضلات معينه كتكون كتشتغل، في حين ان المجموعه الاخرى كتكون فتره الراحه. فكما لاحظتوا ان هذا التمرين يعني سهل في التكوين تاعو، لكن كيؤدي
يعني دور كبير في تنمية اللياقة البدنية وفي إعداد الممارس والمتدرب وحتى اللاعبين. وكنراعيو كما قلت أن المحطة الأولى مثلا التمرين ديال السرعة، والمحطة الثانية التمرين ديال المرونة عفوا، والمحطة الثالثة تمرين ديال القوة، والمحطة الرابعة تمرين ديال الرشاقة، ثم التمرين ديال التحمل في المحطة الخامسة. فإلا لاحظتوا أنك أنت ممكن أنك تنمي جميع مكونات ديال اللياقة البدنية انطلاقا من تكوين التمرين الدائري. فهذا الهدف من الثقافة ديال الرياضة، هو المكونات ديال اللياقة البدنية إلا عرفتها. فملي تبغي مثلا تشكل يعني تمرين ولا برنامج تاعك وعارف مكونات ديال اللياقة البدنية، كيجيك سهل أنك تختار التمارين اللي غادي تنمي فيها أحد الصفات ديال اللياقة البدنية. وشكرا، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله. غادي نتكلم اليوم على التدريب الدائري ولا سيركوي ترينينغ، المفهوم ديالو والقواعد والأساليب ديال التدريب الدائري، وأيضا مبدأ ديال باش كنحددو الجرعة وكيفاش كنشكلو الوحدات ديال التدريب الدائري. فالتدريب الدائري أو لا سيركوي ترينينغ هو تدريب منهجي ومنظم لمجموعة ديال العضلات، واحد الطرق اللي تم تطويرها من طرف العالمين مورغان واديمسون من جامعه ليز بانجلترا سنه 1957، وكيهدف الى رفع المستوى العام الرياضي وايضا الى تقويه العضلات ورفع مستوى ديال الجهاز الدوري التنفسي الى المستوى المطلوب. فمن اهم ما كتميز به هذه الطريقه اي التدريب الدائري هي البساطه ديال التمرينات المختاره. فكنختاروا التمارين يعني كتكون بسيطه ولكن كتؤدي الى تاثير ايجابي على كل مكونات ديال اللياقه البدنيه، وكيمكن انك تكرر هذا التمارين لعده مرات، وكتهدف الى البناء العام وتنميه القدرات وتطوير القوه العضليه وايضا التحمل في نفس الوقت. فهو تمرين يعني كيكون محكم، فالتمرين اللي كديرو كيكون محكم يعني بشكل دائري وكيخدموا فيه جميع المكونات ديال اللياقه البدنيه. ومفهوم ديال التدريب الدائري كما قلت هي طريقه ديال التنظيم تتشكل باستخدام اي طريقه من طرق ديال التدريب الدائري، والاساسيه ديالو هو الفرديه، كتعتمد على الفرد، يعني انه كل شخص كيأدي هذا التمرين يعني بشكل فردي، وكنراعيو فيه مبدا ديال زياده ديال الحمل اللي كنقصدوا به يعني التحمل ديال المتدرب، وكيؤدي الى تطوير صفه او البدنيه او مجموعه من الصفات. يعني ملي كنبغيو نشكلوا تدريب الدائري خاصنا نختاروا التمرينات ديال التدريب الدائري اللي تكون عندها تاثيرات ايجابيه على القوه وعلى التحمل، وايضا كنراعي فيه الجهد الدوري التنفسي. وهذه المصطلحات سبق لي وشرحتهم في فيديوهات اللي كانوا سابقين، اللي بغى يطلع عليهم ورجع للفيديوهات اللي كانوا الاولين فشرحت فيها شنو هي اللياقه القلبيه التنفسيه وشنو هي القوه العضليه، فهذاك فسرته في الفيديوهات اللي كانوا قدام. والتدريب الدائري ما كيتعتبرش طريقه يعني ولا هذا اسلوب ديال التدريب، وكتراعي فيه الشده والحجم والفترات الراحه بين كل تمرين ولا بين دائره واخرى. والتدريب الدائري هي كما قلت هي طريقه تنظيميه لاداء التمرينات بادوات ولا بدون ادوات، يعني انك ممكن انك دير تمرين دائري بدون استعمال الادوات، وكتأدي يعني الهدف المطلوب هو تنميه احد الصفات ولا القدرات ديال اللياقه البدنيه. فالقواعد والاساليب ديال التدريب الدائري، أهم مبدأ هو زيادة الحمل، وهو إما كنعتمدوا على نقصوا الإنقاص الوزن